وجهك عظيما وإجلالا لك وابتغاء مرضاتك وقصدا لوجهك الكريم مخلصا لك من أجلك وأقول بإمدادك وحولك وقوتك وما وهبتني من بهامك وتوفيقك مستعينا بك يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك وإيمانك وطاعتك والدوام على ذكرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
لا إله إلا الله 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 لا سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم لك الحمد كما أنت أهله. آمين. وصل على سيدنا محمد كما هو أهله. آمين. وافعل بنا ما أنت أهله. آمين. فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. آمين. جزا الله عنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا كما هو أهله. آمين. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أبا العباس آمين. مولانا أحمد محمد الشريف الحسني تجاني خيرا. آمين. اللهم ارض عنه رضا لا سخط بعده أبدا. آمين. اللهم اجز عنا جميع شيوخنا والوالدين والمقدمين خيرا. آمين. اللهم ارض عنا وعنهم رضا لا سخط بعده أبدا. آمين. اللهم اجعلنا للإيمان كاملين آمين. وعلى الإسلام ثابتين آمين. وللفرائض مؤدين آمين. وبسنة محمد صلى الله عليه وسلم متمسكين آمين. وبالقرآن عاملين آمين. ومن الذنوب تائبين آمين. ومن الحلال مرزوقين ومن آمين. الحرام معصومين آمين. وفي الدنيا مهتدين وفي آمين. الآخرة مرحومين آمين. وبنعمتك شاكرين آمين. وبطاعتك عاملين ومن المعصية هاربين ومن الفتنة سالمين آمين. وعند الموت فرحين آمين. وعلى الصراط زابدين آمين. وإلى الحوض واردين آمين. وفي الجنة سابقين آمين. وفي عليين ساكنين آمين. وبالنظر إلى وجهك الكريم متمطعين. آمين. الحق بالتجان عطفة تملأ القلب شفاء وصفاء. آمين. كن علينا بقبول ورضا وبكل خير يا ابن المصطفى. آمين. وتفضل بعلاج عاجلا فلعلي بك عهزا بالشفاء. آمين. وعشنا وتعطف كرما حبك الله علينا عطفا. آمين. أنت غوث وغياث للورى أنت ختم الأولياء الخلفاء.
الخلفاء أنت بحر بالمزايا زاخر أنت نور باهر دون خفاء أنت أسر الله في الكون بدا أنت ساق القوم من بحر الوفاء قد حماك المصطفى كل المنى واشتباك الله فضل المصطفى فهنيئا لمحب فيك يا سعده في الخلد نال الخرفاء فاستغل بالختم يا خلد فما هو إلا رحمة للضعفاء سيدي أنعم على عبد حما حيث في باب الحما اعتكفا سيدي أنعم على عبد حما حيث في باب الحما اعتكفا سيدي أنعم على عبد حما حيث في باب الحما اعتكفا رضي الله بفضل عنك ما دمت تسمو في معالي الشرفا قال المختار صلى ربنا وعلى آل البدور الشرفاء وعليك الله صلى دائما وعلى آله وصحبه شرفاء اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين آمين